Bonjour à tous. Aujourd'hui, je vais vous préparer une bûche froide comme entrée. السلام عليكم أعزائي المتتبعين، كنتمنى إن شاء الله تكونوا على خير وبخير. اليوم جيت لكم بواحد المقبل سهل وفي متناول الجميع، وما كيطلبش بزاف د المقادير، وهو كيجي راقي وروعة لا في المذاق ولا في المنظر. المهم ندوزو المقادير على بركة الله. عندي لو جامبون، اول جامبون. عندي شويه ديال الزبده باش نلصق طريفات ديال الخبز. عندي الفرماج، والفرماج نابورت كيل فرماج، لو بورسان او بيان فيلادلفيا. تقدروا تستعملوا لو بورسان ولا فيلادلفيا، اي فرماج هكا، وتعطروه باش ما بغيتو، القزبر ولا المعدنوس ولا وعندي هنايا شويه، انا عندي موجوده الثوم القصبي. اللي ما عندوش راني درت لكم بلا بينت لكم بلا تقدروا ديروا حتى البيرسيل المعدنوس. كريم فريش واحد شويه. وعندي لو بان دومي، هيا انا نقيت لها لان ما عنديش موجوده هكا، كاينه كتباع هكا في المحلات التجاريه. انا حيدت لها هاد لي بوردور، غادي نوريكم، خليت وحده صحيحه باش نوريكم كيفاش ديروا لها. وندوزو على بركه الله، نوريكم بعدا ديك الوحده تحيدوا غير بالطريف، غير بشويه هكا، ما كطلبش شي حاجه، ماشي شي حاجه صعيبه، انا غير خليت باش نوريكم. كنحيد هاد لي بوردور، هاد الاطراف، لان قاصحه ما غتلصقليش الا خليت ديك الاطراف. صافي هكا كتجي، شفتوها. غادي نبدا دابا بالفرماج. غادي نطلع الفرماج هو والكريم فريش. وخصنا الباتور الكتريك، نستعمل الباتور الكتريك لانه شويه. وغادي نبدا في الخلط. ها هو انتم كتشوفوه، ها هو دوبل، تقريبا دوبل الكميه. غادي نطربو حتى تقريبا يولي دوبل الكميه ديالو، ها هو كي كتشوفوه. وغادي نخليه على جنب. ودابا غادي نطلق الفيلم alimentaire. Voilà, et je place les morceaux de pain comme ça, et je mets un petit peu sur les bordures. ندير واحد شويه ديال الزبده باش نلصقهم هكا، ماشي بزاف، غير شويه. كنتمنى تكونوا كتشوفوا. فوالا، ونلصق. نزيد مع الجناب، مع هاد الجوانب هادو، ندير شويه ديال الزبده. ماشي بزاف، غير شويه وصافي. ونمشي هكا كنستف غير شويه ديال الزبده. ها نتوما، غير شويه مع الجوانب، عاد ها نتوما داكشي الكميه اللي حبيتو. ولو جامبون دو داند vous pouvez mettre n'importe quelle charcuterie، تقدروا ديروا اي شاركوتري عندكم. ودابا دهنت شويه الزبده، وغادي ندير شويه ديال الفرماج، ندوز عليها غير شويه في الاول. ها هو دا فرماج. الفرماج غادي نستعملو جوج المرات. جو في utiliser le fromage deux fois pour le résultat, pour le finition, parce qu'on نخليوها شويه في الثلاجه. on va la laisser au frigo jusqu'au moment là où on peut la présenter. نقدروا نخليوها في الثلاجه حتى واخا توجدوها في الليل، يجي لكم الضياف لا غد ليه، وجدوها في الليل وخليوها في الثلاجه حتى تشد راسها. ومنين
تبغيو تقدموها عاد ديروا لها الباقي ديال الفرماج صافي. ودابا غادي ندوز للتستاف ديال لو جامبون. اي جامبون عندكم ديروه. بطبيعه الحال يدينا راهم مغسولين، ما نساوش سيرتو في مع هاد المسائل اللي كنحاديو فيها باليدين كيخصنا نغسلوهم. ونحيد هاد الجوانب اللي عندي زايدين باش غادي نقدر نلوي قبلي. ثم ندير شويه د الفرماج بحال اللي غديروا الطبقات. انا ما عندي غير هاد الجامبون هذا. الا عندكم حاجه اخرى عوض ما ديروا الفرماج خلطوا، ديروا هاد الطبقه ديال الفرماج وزيدوا اللي عندكم، اي جامبون عندكم ولا شي حاجه بغيتو الشرائح ديال لادان ديال لي بولي اللي بغيتو. ودابا غادي نزيد شويه عاوتاني نزيد شويه ديال الفرماج وكريم فريش. اعزائي الا جربتوا هاد لونطري هذا حسبوها سلطه ولا اونطري، مني كتقطع كتجي رائعه واللذه غزاله غزاله، وكتسهل المأموريه على العيالات الا جاوهم الضياف على غفله ولا كانوا غادي يجيو من الغد ليه. هذه ديرها في الليل وتهنى من لونطري، يعني يبقى لها غير البلا. ودابا غادي نحاول نلوي غير بشويه مع البابي الفيلم اليمونتير باش يساعدني. غنلوي هكا وميم طون كنلوي كنجر فوالا. ونلوي المهم. وغادي نخلي الرولو ديالي في الثلاجه، تخليوه 2 سوايع 3 سوايع شحال ما بغيتو. ما تخافوش الا بقى شويه محلول ولا هادي كلشي غادي يتغطى بالفرماج في التالي. اعزائي ها هو الرولو ديالي خليته انا غير 3 سوايع في الثلاجه، والفرماج حتى هو غطيته ودرتو معاه. المهم دابا غادي نحلو باش غادي نوريكم الطريقه ديال التزيين. غير بشويه نحلوه شحال ما خليته في الثلاجه شحال ما بقى مزيان. فوالا راكم الا جربتوا هاد الوصفه هادي راكم ما غتندموش. نقولي نغسل يدي. ودابا غادي نكملوا لا بيش ديالنا، نعمروها كاع بالفرماج. وراه الوليدات كيحماقوا على هاد الحويجات هكا، وماشي غاليين بزاف. راه دابا تبارك الله الفرماج موجود في كل بلاصه. سورتو تقدروا ديروه حتى بلا فاش كيري ولا اي فرماج شويه هكا ماشي يكون قاصح ديروها به. ماشي ضروري لو بورسان ولا فيلادلفيا، ماما غير لا فاش كيري ولا كيري اللي عندكم، الفرماج اللي عندكم. التزيين وكيفاش نديكوريوها باش تجي بحال لابيش، بحال الجذع ديال الشجره. المهم غادي نشدو هكا الفرشيط ونديرو دي تري كوم سا. فوالا غير نميلو يدينا راه كتمشي بوحدها. قصبي لا سيبولات وغادي نبقى نقطع عليها هكا بدون ما نشوف فين نحط ولا غير هكا. احبائي ها هو التقديم النهائي ديالي. كنتمنى ان شاء الله يروقكم ويعجبكم. فوالا لو ريزولتا فينال. وكنتمنى ان شاء الله ما تنساونيش حتى نتوما تلايكي وتابوناو. بالنسبه للناس الجدد اللي كيشوفوا لي روسيت ديالي تابوناو في ساراموند ويفعلوا الجرس باش يوصلهم دائما الجديد بتكاليف بسيطه وسهله وطرق للكبير والصغير. وكنتمنى ان شاء الله تكون في حسن الظن. وهانتوما بكثره الجماليه ديالها ما تسخاوش بها تقطعوها. انا غير كنضحك. المهم دابا غادي نقطع لكم واحد الطريف وغادي نوريكم كي كيجي من داخل اروع.
غادي نوريكم الطريف اللي حيدت منها. شفتوه كي كيجي رائع، والمذاق حتى هو كيجي رائع، والوليدات كيعجبهم هاد الحويجات هادو. وكنتمنى ان شاء الله يروقكم وينول الاعجاب. وما تنساونيش الناس الجدد اللي غادي يدخلوا للقناه ديالي يتابونا في سارامون، دائما كنجيب لكم اشكال جديده وبثمن مرفوق. وكنتمنى لكم ان شاء الله التوفيق وليا كذلك. وكنشكر بزاف بزاف الناس اللي دعموني، وكنقول لكم في امان الله.